مساء الخير، جنت رايد بس احجز يم الدكتور حيدر لان كلش مريض. شنو؟ حجز قبل شهر؟ بس انا مريض هسه، يعني اجي شهر؟ okay، شكرا. شنو الدكتور مريض وما اجى اليوم؟ انا مريض واجيت. شنو دكتور 3 ملايين؟ يعني على مود اعالج ظهري اوجع قلبي؟ شنو هذا الشمع البذانك كله؟ شنو انت عندك عيد ميلاد؟ ما شاء الله، انت صرت حصان. ركض على الدكتور البيطري. شنو هذا التسوس كله؟ شنو تشرب، مجاري؟ ما تدوريش على عريس دكتورة؟ زين، قل لي هاي الفتحة منين؟ زين، وهاي الفتحة منين؟ زين، ما تقول لي انت شلون شفت العيادة؟ شنو ابوك كل ما يدخل الحمام يزحلق؟ زين، راح اكتب له على نعال. شنو هذا؟ ضغطك عالي كلش. منو انت؟ غوارديولا؟ افتح حلجك. ايه، 6 6 6 6. ما شاء الله، صرت كل زين حجي. هذا ابنك؟ ممكن كلمة على الانفراد؟ ما شاء الله، درجة حرارتك 90 على طب.